Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, on va continuer sur la correction des examens de passage, donc partie diagramme de classe UML. Donc, on a corrigé l'examen de passage 2018 variante 1, on a corrigé bien sûr la partie diagramme de use case. D'abord, on va dire rapidement la partie UML. Donc, أول حاجة الشباب أنا لا تنزرب شوية ولكن ما عندناش الوقت. نتوما خصكم تقراو لينونسي كامل مرة ولا جوج مرات على حسب الفرونسي اللي عندك. دونك مره ولا جوج ومن بعد المره الثالثه غتكون فهمتي غتبدا تصايب ليا لا كونسيبسيون. Donc, on souhaite développer une application permettant de passer des tests de connaissances concernant les pays du monde. Donc, chaque pays a un nom et appartient à un continent. Asie, donc هنا سهله غيكون عندي واحد لا كلاس بيي وعندي واحد لا كلاس كونتينون. بيي شنو غيكون فيها؟ غيكون فيها باغ اكزومبل لو نون. كونتينون حتى هي غنديروا فيها لو نون. ما تنساوش لان كونتينون قال لك تقدر تكون ازي ولا هذه ولا هذه. غندير واحد le champ هنا pays non ou dire le champ continent tu vois non par exemple. Très bien. Le pays contient des villes ayant un nom et une population, un nombre d'habitants. يعني عندي pays contient des villes. Donc pays contient des villes où le ville عندها le nom وعندها le nombre d'habitants. يعني نديروا ناقص nombre d'habitants. Très bien. Donc هنا سمينا appartenir ولا على حسب قريتيها من هذا الجي غتسميها ابارتونير لان هنا دار واحد السام راه لاحظتوا هذا اللي كوريجا بحال دار قراها من هذا الجي دار هذا السام دونك قرينا النافيغابيليتي هاد لا فليش تري بيان تقدروا ما ديروش لا فليش ماشي مشكل دونك هنا ابارتي هنا خطا دونك لان ان بيي كونتيان كومبيان دو فيل لا باردون دونك راه هو خطا دونك هادي هنا اللي كاين ابارتونير كابيتال هادي سميوها كابيتال وهذه سميوها appartenir راه قلبهم دونك هنا appartenir يعني عندي un pays contient plusieurs villes étoiles و une ville appartient à un seul pays يعني واحد لان من بعد غنهضروا على الكابيتال دونك nombre d'habitants le pays a une ville capitale دونك chaque pays عنده واحد لا كابيتال وحده ديالو دونك هنا غديروا هنا كابيتال وغديروا un pays شحال عنده من كابيتال عنده وحده و une ville peut être capitale de combien de pays هنا ما ديروش واحد الشباب لان قلنا متى نديروا واحد يعني المينيموم واحد والماكسيموم واحد هنا لا هنا المينيموم زيرو والماكسيموم واحد علاش باغ تقدر تكون عندي واحد لافيل بحال كازابلانكا راه ما كابيتال حتى ديال حتى بيي يعني زيرو يعني المينيموم زيرو والماكسيموم واحد ما يمكنش دير المينيموم واحد والماكسيموم واحد الماكسيموم بيان سيغ واحد لان ما يمكنش تكون عندي كابيتال واحد لافيل كابيتال دو بليزيور بيي تكون كابيتال ديال الدوله وحده دونك تري بيان دونك ما ننساوش هاد ليرور تقلبوا لي هادو الله يرضي عليكم نكملوا les utilisateurs de l'application peuvent passer des tests de connaissances يعني عندي واحد l'utilisateur peut passer des tests غتجيني هنايا دونك احنا جايين ليها دونك utilisateur peut passer des tests وباينه un test concerne un seul utilisateur يعني واحد جيت utilisateur un utilisateur peut passer 0 étoile plusieurs tests ديروها étoile ماشي مشكل تكون 0 étoile كتبوا غير étoile كنا قلناه في الكور رجعوا لواحد السلايد على تيهضر على لي كارديناليتي chaque test contient des questions du genre quelle est la capitale de يعني عندي test contient plusieurs questions عندي واحد لا كلاس question هنا étoile ou une question appartient à un seul test très bien donc هنا la question sont à choix multiples c'est-à-dire pour chaque question nous avons 3 réponses يعني كل question عندها deux villes générées automatiquement par l'application en plus de la capitale donc هنا faites attention هذه تقدروا ما تبانش لكم normalement question غتكون على واحد لو بيي لان قال لكم في لا question غتكون فيها quel est le capital de واحد البيي هنا دونك هذه تقدر ما تبانش لشي وحدين دونك question غتكون عندها علاقه مع بيي دونك question concerne un seul pays un pays bien sûr il peut être utilisé dans plusieurs questions يعني étoile وقال لك en plus هنا خطا في لا سوليسيون قال لك une question concerne 3 villes 2 donc 2 تكونوا جينيرو اوتوماتيكمون واحد لا فيل ثالثه هي الكابيتال دونك نورمالمون هذه كيفاش غنديروا ليها الشباب في الكونسيبسيون كاين عندها بزاف الطرق دونك نقدروا نديروا واحد لا غولاسيون هنا ونديروا هنا اون كيسيون كونسيرني ولا تسميو جينيري اوتوماتيكمون لان هذوك لي دو فيل تيجينيرو اوتوماتيكمون تقدروا تسميو لا غولاسيون جينيري اوتوماتيكمون وديروا هنا دو يعني دو فيل اكزاكتومون و اون فيل بوتيتر دون ايطوال يعني اون فيل تقدر تكون بزاف لي كيسيون
وغتزيد واحد لا غولاسيون وحده اخرى الشباب كابيتال، غتسميوها كابيتال ولا غتسميوها بون ريبونس. غولاسيون وحده اخرى غديروا هنا وحده، لان اون كيسيون كونسيرن اون سول بون ريبونس ولا اون سول كابيتال واحد. وان كابيتال peut être utilisé dans plusieurs questions، يعني اطوال. ركزوا معايا الشباب، هنا خص تزاد واحد لا غولاسيون. دونك كما قلنا هنا غتزيد واحد نورمالمون واحد لا غولاسيون. دونك تري بيان. دونك غتسميو غديروا هنا واحد كما قلنا، وهنا غديروا اطوال. تري بيان. وباقي واحد لا غولاسيون اخرى غنقولها لكم الشباب، لان نقراو لي نونس نكملوا. دونك كاين واحد ليرور اخرى في لا ريبونس. On retient pour la question la réponse de l'utilisateur. هنا دابا قال كل كيسيون خصنا نعقلوا على لا ريبونس ديال ليوتيليزاتور. يعني نورمالمون هنا كاين عندها جوج طرق. هي غديروا لي هنا واحد لو شون في لا كيسيون غتسميوه ريبونس، ديروا ناقص ريبونس باش نحطوا فيه لا ريبونس ديال ليوتيليزاتور على هذاك لا كيسيون. هي تقدروا ديروا واحد لا غولاسيون وحده اخرى هنايا اونتر فيل اي كيسيون. هذيك لا غولاسيون غتسميوها ريبونس يوتيليزاتور. وبيان سور غتكون من جهه فيل غتكون وحده. دونك لان اون سول ريبونس تكون عند ليوتيليزاتور. سينون لا ميثود الاخرى اللي سهله هي ديروا هنايا ريبونس، ديروا هنا ريبونس. وتقدروا ديروا الشباب حتى واحد لا نوسيون قريتها لكم ولا درتو هنا واحد لاسوسياسيون ثالثه، ديروا ان سوز انسومبل اون كونترانت لاسوسياسيون سوز انسومبل، لان هذيك لا ريبونس ديوتيليزاتور خصها ضروري تكون بين هاد ثلاثه لي ريبونس اللي كاينين هنا، بين ثلاثه لي فيل. راك شرحت لكم في الكور غير لا فيديو اللي قبل لا كونترانت ديال لي اسوسياسيون ديال سوز انسومبل. دونك السهله في هادو الشباب هي دير هنا واحد لو شون موان ولا بلوس على حسب واش بوبليك ولا بريفيت وغتسميه ريبونس. تري بيان. وكاين طريقه اخرى الشباب هي تقدروا ديروا هنا واحد الغولاسيون احسن هذه كاع من هاد لا ريبونس اللي دير هنا. تقدروا ديروا واحد لا غولاسيون هنا ان ار، هذيك الغولاسيون تيرسيير ولا ان ار غتكون عندها لوزونج هنا. غتكون هاد الغولاسيون بين بيي وبين كيسيون، يعني عندها علاقه مع بيي وعندها واحد لاسوسياسيون مع كيسيون اون ميم طون، وعندها واحد دوز اسوسياسيون مع فيل اون ميم طون. لان اسوسياسيون الاولى غديروا لها الغول ديالها هي جينيري اوتوماتيكمون، والاسوسياسيون الثانيه مع فيل غديروا الغول ديالها هي كابيتال. هذه كاع احسن غديروا لوزونج غتكون عندها 4 ديال لي بات. دونك كاين بزاف الطرق الشباب في لا كونسيبسيون، ما كايناش كونسيبسيون وحده، كاين بزاف كلهم خصكم يكونوا صحاح يكونوا لوجيك. دونك تري بيان جو كونتينيو. Et pour le test, on enregistre pour le test la date de passation et on lui affecte un numéro automatique. يعني هنا في لو تيست غنديروا نيميرو و date de passation، واحد دو شون غتزيدوهم هنا، ما درتيهمش راه ايرور. Très bien. Pour pouvoir utiliser l'application sur les tests, les pays et les continents doivent s'authentifier. Donc les administrateurs. Donc هادشي ديال الدياغرام دو يوز كيس. دونك هنا هضرنا على لي زادمينستراتور و سوبر ادمينستراتور. تقدروا نفس الحاجه تزيدوهم هنا في الدياغرام دو كلاس كما درنا هنا مزيانه. دونك يوتيليزاتور تيريتي منه ادمينستراتور تيريتي منه سوبر ادمينستراتور. دونك جو كخوا بارك علينا. حاولت ندير رابيدمون لا ريبونس ديال هاد ليكزامان، نتمنى تكونوا فهمتوا شويه. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.